السلام عليكم متتبعين مطبخ الفردوس. اليوم غنشارك معكم ملوي بالشحمه بحال ديال المحلات اولا احسن من ديال المحلات. كيجي بنين بزاف وغزال، واخا نوصف لكم المذاق ديالو. طريقته جد بسيطه، كيوجد في الحين وكيعطيكم نتيجه احسن من ديال المحلات الا تبعتوا معايا الطريقه. والمقادير اللي غادي نحتاجو بطريقه باش كنصيبو انا كيجي فن بزاف. وكذلك غادي نشارك معكم طريقه باش كنحتفظ بالشحمه لمده طويله اللي تستعملوها في القطاني وتستعملوها في البوط المسمن، اي حاجه بغيتو تعمروها. بقاو معايا شوفوا معايا المقادير وطريقه التحضير. اول حاجه كنبدا بالعجين. بالنسبه للعجين غادي نحتاج فيه 3 زلايف ديال الدقيق الفورص، غنزيد عليهم زلافه ديال الفينو اولا الدقيق الناعم. غادي ندير شويه د الملحه كما كتشوفوا راه درتها مع الدقيق، راس المعلقه ديال الخميره ديال العجينه، راس المعلقه ما تكتروش. وغادي نجمع العجين بالماء يكون دافي. كتجمعوا العجينه غير كتخلطوا، تتجمع عندكم العجينه كتبقاو تضيفوا الماء شويه بشويه حتى كديروا الماء الكافي العجين ديالكم بالطريقه اللي غادي تشوفوا معايا هنايا. هاد العجينه ما تحتاجوش تدلكوا فيها بزاف لان غادي نخليوها ترتاح، هي باش ما كترتاح باش ما كتطلق. الملوي ديال الشحمه كيبغي يكون الفورص كتير على الفينو باش ما يجيش كيتقطع. هنايا كما شفتوا العجينه درت ليها الماء الكافي ديالها، غادي نحيدها وغادي ندلكها فقط 2 دقائق باش ينسجم ليا الدقيق مع الماء والعناصر اللي كاين في الدقيق، الملحه والخميره كلشي ينسجم ليا. غير 2 دقائق فقط. غادي نجمعها وغادي ندهنها بشويه ديال الزيت. غادي ندهنها بالزيت وغادي نديرها في بلاستيكه وغادي نخليها المده اللي عندكم. تعجنوها في الصباح تخليوها العشيه، المهم الوقيته اللي عندكم. انا نخليها هنايا على ما نصيب الحشوه وتبرد لي الحشوه فقط 1 ساعه ونص ديال المكانه. دابا غادي ندرتها في بلاستيكه وغادي نجيب واحد البواطه اللي تكون محكمه الاغلاق اولا الكوكوط، غادي نديرها وغادي نخليها على جنب. بالنسبه الحشوه غادي نحتاج هنايا 3 البصلات اللي يكونوا مشلضين رقاق كما شفتوا معايا هنايا. درتهم انا في الهاشوار كتشلض رقيق وكتطلق البصله الماء. صفيو ديك البصله. هنايا عندي 2 فلفلات حمرين. الفلفله الحمراء باش كيتصيب الملوي ديال الشحمه حتى هي كطحنوها رقيقه. الهاشوار راه كطحن لكم مزيان، غير هي كتطلق الماء خصكم تصفيو داك الماء. بالنسبه للعطريه غادي نحتاج معلقه كبيره ديال التحميره، نص معلقه ديال الخرقوم، نص معلقه ديال السكنجبير، شويه ديال الابزار و3 دروس ديال الثومه. وهنايا عندي الشحمه اللي ذوبتها. غادي نوريكم الطريقه باش تحتفظوا بالشحمه لمده عام ولا اكثر. هنايا عندي الشحمه اللي ذوبتها، يمكنكم تعملوها في اي حاجه بغيتو تعمروا بها البطبوط اولا المسمن اولا ديروها في القطاني. المهم كناخذوا الشحمه اللي عندنا. هنايا عندي الشحمه اللي هي ديال الكلوه، وعندي بعد الشحمه اللي لاصقين فيها دوك الجلوده اللي كيكونوا في الجنب ديال الحاولي، حتى هما درتهم باش يطلقوا ليا النسمه في هذه الشحمه هذه. كناخذ ديك الشحمه كنديرها في كاسرون، كندير عليها ملحه ابزار وكنحطها فوق البوطه، كنغطيها ومره مره كنحركها حتى كتذوب تماما، حتى كيبقاو غير دوك الجلوده هما اللي كيبقاو بوحدهم. كما كتشوفوا هنايا بقيت كنحرك فيها مره حتى دابت. هنايا دابت تماما، بقاو غير داك الجلوده اللي كيكونوا في الجنب هما اللي بقاو. دوك الجلوده ديال الحولي اللي كيكونوا في الجنب درتهم باش يطلقوا ليا نسمه في الشحمه. دابا غادي ناخذ الشحمه غادي نصفيها في واحد قرعه ديال الدجاج، تكون دجاج صافي، وكتحتفظوا بها في الكوزينه. غير في الكوزينه البلاصه اللي ما تكونش فيها رطوبه اولا في الثلاجه لتحت فين ما بتبغيو، ولا كتاخذوا منها معلقه اللي غادي تعمروا بها شي خبز ولا غديروها في اللوبيا مثلا العدس، كتبقى عندكم لكثر من عام. هذه الطريقه كتحتفظوا بها الشحمه كتولي زوينه. كما شفتوا راه كانت حمراء، دابا فاش برداتها ولات بيضه كما شفتوا معايا في القرعه. صافي غادي ناخذ ديك البصله اللي شلطتها كما قلت لكم تكون رقيقه باش ما تقطعش لكم الملويم ديالكم من بعد. غادي ناخذ في الشحمه 2 معالق حتى 3 على حسب نتوما واش بغيتو تكثروا الشحمه ولا لا. هنا غادي ندير واحد 3 المعالق عامرين ديال الشحمه وغادي نشحرهم مع ديك البصله حتى طيح. ما كنديروش الزيت، كنكتفيو بهاد الشحمه لان حتى هي ولات زيت دابت. وهكا ما كنبقاوش نحسوا بالشحمه فاش كناكلوا المسمن، كنحسوا بداك الطروفه ديال الشحمه كاينين في المسمن ديالنا اولا ملوي. صافي هنايا
راني درت ملحه كما شفتوا معايا، شويه ديال الملحه، ما تكثروش لان درنا في الشحمه. حاولوا تذوقوا الحشوه ديالكم قبل ما تضيفوا الملحه. ملي طاحت ليا البصله اللي درت مع الشحمه، درت هنايا الفلفله كما شفتوا معايا مقطعه رقيقه. كما قلت لكم الهاشوار راه كتقطع هاد الفلفله صغيره بزاف. شحرت ديك الفلفله مع البصله والشحمه حتى طاحت حتى هي كما شفتوا، عطات اللون، لان داك اللون اللي كتشوفوه في الملوي ديال برا ديك الفلفله الحمراء هي اللي كتعطي داك اللون والتحميره. هنايا ضفت العطريه كما قلت لكم، سكنجبير، الخرقوم، التحميره كتكون بالزايد، والثومه. غادي نحرك مزيان. وهنايا ما عجبنيش اللون، مازال ضفت شويه ديال التحميره كما شفتوا معايا، واحد نص معلقه صافي. وغادي نحرك ديك الحشوه حتى تخلط ليا مزيان مع ديك التحميره ولا البابريكا، وغادي نطفي عليها وغادي نخليها تبرد تماما. تتبرد، ما تخليوهاش تبرد عاوتاني تتقصح، غير تدفى صافي. غادي ناخذ ديك العجينه اللي كانت عندي، غتشوفوا القوام ديال العجين، واحد العجينه اللي رطبه وكتجبد وتخدموا بها كيف ما بغيتو. انا غادي تشوفوا معايا، شوفوا معايا العجينه ولات مطاطيه كتجبد وغتخدموا بها كيف ما بغيتو، ما غاديش تقطع معاكم صافي. هنايا غادي نقطعها كويرات اللي هما كبار. انا هنايا كاين عندي كيلو ديال الدقيق كما قلت لكم، جوج 3 زلايف ديال الفورس مع زلافه ديال الفينو. غادي نقطعوهم على 9 الكويرات لان غادي ندير ملوي كبير. داك الملوي ديال الزنقه كيكون كبير وكيعجبني حتى من الملوي معمر يكون كبير. صافي غادي نقسم كويرات كما شفتوا معايا. اللي بانت ليا كبيره بزاف راني كنقسم منها، من بعد كنشكل فيهم حرابي اللي يكونوا طوال وكندهنهم بالزيت وكنحطهم في واحد البلاطو حدايا. وغادي نخليهم هنايا ملي قطعتهم غنخليهم يرتاحوا على ما تبرد ديك الحشوه اللي درنا واحد 15 دقيقه. غادي ندهنهم بالزيت وغادي نغطيهم بواحد البلاستيكه وغادي نخليهم على جنب حتى تبرد ليا الحشوه، عاد غادي نخدم بهم صافي. هنايا ملي خليت المسمنه ولا الملوي ديالي حتى ارتاح، كناخذو كنحلو على شكل طولي بالطريقه اللي كتشوفوا معايا. كنبقى ندهن بالزيت مره وكنسرح على شكل طولي بالطريقه اللي كتشوفوا معايا، تتولي عندكم واحد مسمنه اللي هي كبيره. الورقه راه كتسرح بسهوله، العجين كيتجبد معكم كيف ما بغيتو، ما تخافوش منه. واخا تسرحوا واخا تقطع لكم شويه ماشي مشكل. صافي كناخذوا ديك الحشوه كندهنوا بها الملوي ديالنا من الداخل. نتوما يبقى لكم على الاختيار واش تكثروا ولا لا، انا ما كثرتش الحشوه بزاف صافي. وهنايا كناخذ الملويه كنطويها في الاول بحال المسمنه، ومن بعد كنطويها عاوتاني على جوج وكنجي حتى الراس وكنلوي. كتلوي وما كتزيروش، غير كتدوروا الملوي ديالكم حتى توصلوا للقنت صافي. وكتجمعوه كتسدوه بالطريقه اللي كتشوفوا معايا. كنعاود معكم واحده اخرى باش تشوفوا معايا الطريقه. كنحلو على شكل طولي، كنستعنوا بالزيت، ضروري كدهنوا بالزيت. ومن بعد كنحلو حتى تولي عندنا ورقه اللي هي كبيره وطويله بهذه الطريقه هذه. كناخذوا ديك الحشوه كندهنوا بها الملويه ديالنا كامله من الداخل. من بعد كنطويوها على جوج على طريقه ديال المسمن، ومن بعد كنطويوها عاوتاني الطريقه اللي كتشوفوا معايا. غنهز الجهه الاولى على الجهه الثانيه صافي تيولي عندي واحد الشريط اللي طويل. من بعد كنلويه حتى كنوصل للقنت على شكل حلزون. بهذه الطريقه هذه كناخذ داك الطرف اللي كيبقى عندي كنخشيه لتحت. نتمنى تكون الطريقه واضحه. هنايا غادي نوريكم اكثر. كتلويو وما كتزيروش حتى كتوصلوا للقنت. كتاخذوا الطرفين كتدخلوهم في وسط العجين وكتبركوا عليها صافي. هنايا ملي كملت العجينه ديالي كامله عمرتها كيجي بنين بنين بزاف. هو جربوه وردوا عليا صافي. هنايا درت المقله حتى سخنات، خديت واحد ورق الطبخ لان عندي الملوي كبير. الا جيتنا نهزو غيتقطع ليا، غادي يتقطع ولا غادي يتجبد وغيفسد الشكل ديالو. كديروا هاد الورقه ديال الطبخ كتساعدكم اكثر. كديروا المقله حتى تسخن مزيان، كتسرحوا الملويه ديالكم كما شفتوا على ورق الطبخ وكنسرحوها شويه تكون رقيقه، ما تخليوهاش غليظه صافي. كنديروا المقله حتى تسخن مباشره كنقلبوا فيها الملويه بالطريقه اللي كتشوفوا معايا. راه هزيتها بسهوله وما تجبدات ما والو، بقات في الحجم ديالها. انا هنايا الملوي راه درتو كبير، الا بغيتو ديروه صغير راه كديروه صغير. فاش كديروا الملوي كبير دغيا كتساليو، ما كيبقاوش عندكم بزاف الملويات دغيا كتساليو صافي. هنايا درتها حتى غتحمر من الجهه الاولى، غادي نقلبها للجهه الثانيه كما كتشوفوا معايا، والعافيه تكون شويه مجهده.
باش الملوي ديالكم يطيب من الداخل ويتنفخ. صافي هنايا غادي نحيد الاولى اللي طيبتها وغادي نرجع ندير الثانيه بنفس الطريقه. الكاغط اولا ورق الطبخ كنسرح فيه الملويه ديالي بالطريقه اللي كتشوفوا معايا، وما كتخليوش من بعد يخمار ولا غير كتكملوه في العماره مباشره كطيبوه قبل ما تقصح لكم فيه الشحمه. صافي هنايا كنسرح الملوي بالطريقه اللي كتشوفوا معايا تيكون رقيق بزاف. كنحطو هنايا في الطيفال اللي كتكون العافيه شويه مجهده، كنخليه هنايا تيتحمر من التحت وكنقلبو باش يتحمر من الجهه الثانيه. وصدقوني الا جربتوا هذه الطريقه غادي تعجبكم فنه بزاف، وخصوصا الطريقه ديال الشحمه كتبقى عندكم مده طويله وكتجي بنينه بزاف. هاد الشحمه في البطبوط في اي حاجه استعملتوها فيها غادي تعجبكم، وان شاء الله نشاركها معكم في فيديو اخر. صافي هنايا ملي طيبت الاولى غادي نطيب الثانيه وغادي نكمل بهذه الطريقه حتى كنكمل الكميه كامله اللي عندي ديال الملوي. وهادو ملي كملتهم كما كتشوفوا معايا كيجيو رائعين وفعلا يستحقوا التجربه. وهذا الفيديو نتمنى يعجبكم وتشجعوني، واخا عندي بزاف الناس في القناه ولكن التشجيع شويه قليل. هذا الشيء كيخليه يهرسك ما كتقدرش مازال تحط فيديوهات مادام ما كايناش التشجيع. واخا القناه تبارك الله راه فيها الناس، ما فهمتش واش ما كيوصلهمش الاشعارات ولا ما عرفتش. ونتمنى الا عجبكم الفيديو تخليو لي لايك للفيديو وتشجعوني باش نعطيكم مزيد من الوصفات اللي هما اقتصاديين. وهذا الملوي ديالي ملي كملته غادي نقطعو لكم من الداخل وما شهيتكمش فيه. كيجي مورق وكيجي بنين بزاف. واللي عجبكم الفيديو خليو لي لايك للفيديو، والناس اللي كيشوفوا القناه لاول مره ما فضلا وليس امرا تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد من عندي. يلا خليتكم على خير الى الفيديو القادم باذن الله. السلام عليكم.